ألو ناهيد، برنامجكم الجديد على ميد راديو. ألو ناهيد فرصة يومية باش تحكيوا مشاكلكم الشخصية بكل حميمية وتسمعوا نصائح ال coach ناهيد. ألو ناهيد من 2 حتى الخميس من 7 ل 8 ونص الليل على ميد راديو، الإذاعة القريبة منكم. Alors مرحبا بكم، معكم ال coach ناهيد رشاد في الحلقة الاولى ديال l'émission الو ناهيد. Alors le principe ساهل، غنكون معكم 4 ايام من نهار الاثنين حتى نهار الخميس مباشرة معكم. Alors نهار الاثنين والثلاث شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو un thème، غادي نهضروا على واحد une situation، واحد المشكلة اللي par exemple كتوحلوا فيها، ونهار الاثنين والثلاث غير غنتحاور معاكم باش غادي تجيو تفسروا ليا هذيك المشكلة منين جاتكم، كيفاش، علاش، et cetera. نهار الاربعاء غادي نطلب من الناس اللي هما متبعينا كاع اللي يقدر يحل هذيك المشكلة بوحدو، يا اما قرا كتاب، يا اما تلاقى مع شي واحد اللي عطاه شي نصيحة وطبقها، يا اما المهم غيعطينا la recette ديالو، الوصفة ديال النجاح. ونهار الخميس غادي نجاوب على كاع الناس اللي تحاورت معاهم في الاثنين والثلاث باش غادي نعطيهم toutes les solutions، les stratégies، الحلول اللي غادي يقدروا يطبقوهم ان شاء الله بالفايده. Alors tout au long في l'émission غادي نطلب منكم تعيطوا ليا في هذه النمرة 05 22 46 72 50 51 52 اولا 05 22 43 00 09. Alors الحلقة ديالنا ديال اليوم هي الحلقة الاولانيه، عندها la thématique ديال كنخاف من الفشل. Donc le thème ديالنا اليوم غنهضروا على الناس اللي كيخافوا من الفشل. Alors اول حاجة اللي بغيت نقول لكم، كاين une grande différence ما بين، كاين بزاف ديال بعض المرات بزاف ديال الوضعيات اللي كيكون فيها الواحد حاسب راسو بالفشل. كتقدر تكون انا حاسب راسي في الفشل حيت ما كنقدرش نلقى الراجل اللي غادي نتزوج به ولا المراة اللي غادي نتزوج بها. يا لطيف، فيما كنطيح في شي راجل ولا في شي مراة كنطيح غير في النوامر اللي ما كيصدقوا لياش. Donc المرة الاولى والثانية والثالثة كنحس براسي بالفشل، ما كنبقيش كاع نبقى ندخل في شي علاقة. كاين نوع واحد اخر ديال الفشل اللي كيقدر يكون ديال الخدمه. مهم انا حاولت الخدمة الاولى والثانية ما جابش الله، ça veut dire انا دائما غادي نبقى فاشل وما عمرني غادي ندير الطايله. كاين نوعية واحدة اخرى ديال الفشل اللي كتقدر تكون par exemple متعلقه بالعلاقات، الصداقه، les amitiés. المهم انا جيت فيما كنقدر نجي نتصاحب مع شي واحد ولا مع شي وحده ولا كنبغي ندخل في شي جمعيه، شي groupe ولا هذا، كنحس براسي ما حاملينيش، كنحس براسي ما عاطينيش وقت. Donc صافي انا ما نحتاجش وما نستاهلش يكون عندي اصدقاء، ce qui fait que كنبدا نحس بالفشل. كاين حاجة واحدة اخرى كالوالدين، par exemple ملي كيكون عندك وليد ولا بنيته كتشوف بما كدير مع شي محاولة وكتبدا تقارن التربية ديالك مع التربية ديال شي والدين وحدين اخرين وكتبدا تحس براسك فاشل، surtout الى الدراري ما شاء الله، والله يحفظهم والله يحشبهم، كيخرجوا العقل. Donc ملي كيدير لك la première bêtise والثانية والثالثة كتبدا تقول لا صافي انا غادي نلوح l'éponge، هادشي vraiment ما غاديش يخرجني، انا ما كان ماشي والد ولا والده في المستوى. Alors قبل ما نمشيو un peu plus loin، اللي بغيت نقول لكم غنعطيكم des exemples ديال الفشل اللي الواحد، الفشل d'abord مكون، الخوف من الفشل مكون جوج الحوايج، كاينه الخلعة والفشل. اول حاجة بغيت نهضر على الخلعه. الخلعة احساس، الخلعة احساس اللي هو طبيعي جدا. سيدي ربي عطانا بزاف ديال الاحساسات، c'est ce qui fait que حنايا on est un être extraordinaire. الخلعة مناش كتجي؟ من حاجة وحده، باش كتبغي تحميك. تبعوا معايا، الا كنتو غادي تقطعوا ال chantier مثلا، تقطع ال chantier ما يمكنلكش تجي وتدرم وتقطع ال chantier. Donc شنو كدير؟ كتشوف à droite، à gauche، باش تشوف est-ce que كاينه à un moment donné la possibilité تقدر تقطع ولا لا. ولا كنتي غادي ساهي وكلاكسونات عليك شي طوموبيل، اش كدير؟ كتجيك الخلعه، اشنو كدير؟ كتخليك دوز l'action. غادي في الزنقة تبع كلب، الخلعة اش كدير؟ كتضربها بجريه وحده حتى كتوصل لداركم. Donc الخلعة c'est quoi؟ C'est une réaction naturelle، d'accord، اللي كتخليك à un moment donné دوز l'action، دير واحد الحاجة باش تحمي راسك. كاين في مجال واحد اخر الخلعة كتجي par exemple من عندي امتحان، عندي شي مشروع خاصني نقدمه لل patron ديالي، عندي شي حاجة خاصني نديرها، شداتني الخلعه، ما كاش نقول لا خلعه تلقى مني. الخلعة مناش كتجي؟ C'est très simple، هذاك الدماغ ديالك كيصيفط لك message SMS مقاد، كيقول لك شوف لالا، راه هذا المشروع اللي كدير فيه راه مازال ما انت ما موجدوش مزيان، داكشي علاش فيك الخلعه. كيجيك بحال واحد قلتي واحد ال message باش كيقول لك الله يخليك، بغيتي الخلعة تطلق منك وسير وجد مزيان، راك مازال ما موجدش مزيان، راه مازال ما حافظتش صواريك مزيان، سير قاد المسائل ديالك وراه الخلعة غتطلق منك. احنا اش كنديروا؟ هاد المسائل كنتفاداوها، كنقبطوا حنا غير الخلعة وكنجيو كنكبروا فيها بحال شي une plante اللي كديرها ليا في الشمس وتعطيها الماء وتقادها، c'est-à-dire que ما كنقراوش التفسير ديال الخلعة وما كنستعملوهاش كما خاصها تستعمل. والفشل، فشل حاجة واحدة اخرى. فشل شنو كيوقع؟ الفشل، الواحد ملي كيكون عنده الفشل كيقول انا، واخا يوقع ليه غير مرة في حياته، كيقول لك صافي انا ما نسوى ما نصلح، ما كنعرف ندير حتى حاجه، وغير نمشي نموت، نشري قنينبه ونتقج بها وبركة عليا. Or non، غادي نعطيكم دابا، كنتي فيا ما يعطيكم ملايين ديال les exemples ديال الناس اللي كلهم نجحوا. حنا دابا ملي كاين شي واحد كينجح اش كنقولوا مع راسنا؟ وا سعدات وعلى زهر، ولدات امه في خرقه بيضاء، ماشي بحال انا متعوس منحوس. اش كنشوفوا؟ كنشوفوا غير الناس، السيد ولا السيدة مني وصلات ونجحات، وصلت واحد المجال، ما كنشوفوش كاع المطاف اللي دوزات وكاع les échecs والفشل اللي دوزات، اللي هو دوزات بال10 وال20 بعض المرات قبل ما كتوصل. انا نعطيكم مثال، انا ملي كان وليدي صغير، عندي ولدي سميتو غالي، كنت كنموت على شي حاجة سميتها الرسوم المتحركه، كنتسطى، كنجلس حداه وكنبقى حاله فمي معاه. كان واحد السيد اللي اخترع à un moment donné les dessins animés سميتو والت ديزني، امريكاني، اللي هو اشهر dessin animé في العالم، اللي ترجموه في 20 الف مليون لغة ديالو. نهار كان غادي يمشي يدير les dessins animés ومشى عند الشركات اللي كانوا معروفين، ملي دخل الخدمة الاولانية ديالو، كان باغي يدير اول رسوم متحركة ديالو، جا عنده ال patron ديالو في ذاك الوقت، قال له شوف الله يجازيك بخير، عرفتي انت بينك وبين ال dessin animé الرسوم المتحركة غير الخير والاحسان، سير بدل المهنة احسن لك، محدك مازال صغير ومازال شاب، يلا عندك 20 عام، حيت ما عندك قياس الخير، لا l'imagination لا la créativité، غير سير شوفك شنو غدير. Donc ما خداهاش كفشل، قال لا ما يمكنش، او انا عارف عندي شي حاجة ولا بدات ما غادي نوصل بها لشي حاجه. من بعد حل الشركة ديالو، وحنا كنا كنعرفوا le personnage اللي اخترع هو داك ميكي ماوس، الفارة ميكي ماوس مع ميني، الناس اللي كيتفرجوا في ال dessin animé مع وليداتهم. منين مشى حل الشركة ديالو، كان بغى يمشي يبيعها لواحد الشركة كبيرة ديال la production، قالوا ليه لا لا، ويلي حنا الفيران، حنا عندنا الفيران l'image ديالهم خايبة والعيالات كيخافوا منهم، جا نديرو حنا فيران في التلفازه؟ Et pourtant ما عمرو هبط يديه، ما عمرو قال لا هذا الفشل. C'est-à-dire كل مرة فيما كانوا كيقولوا ليه لا، كيجلس كيخمم مع راساتو، كيقول كيفاش غادي نقدر نتفادى هذا الحاجز باش نوصل للهدف ديالي. انا بغيت الناس كلهم في ديورهم نبرعهم dessin animé يحلوا فمهم كما انا حليت فمي. C'est le cas. انا نعطيكم مثال واحد اخر، الا خديتو العائلة ديال القرعه، d'accord، c'est un couple مغاربة ديالنا حنا، غنعطيكم les exemples ديالنا ديال المغاربة و les exemples ديال في العالم باسريه، باش ما تقولوش لي راه كان لا راه غير هادوك اللي كينجحوا، حنايا راه ما كنطفروش، لا لا، كل شيء كيقدر يوصل après الفشل، حيت الفشل c'est une étape، c'est ولا بدات ما تدوز من الفشل باش تنجح. علاش؟ حيت الفشل كيما كان كيقول لي يا بابا دائما، فيما كنت كندير شي حاجة وكنخسرها كيقول لي شوف لا، هذيك الصنعة كتدخل للراس. Et c'est une phrase الله يذكروا بها parce que دخلات لي المخ وبقات ليا، وليت فيما كندير شي حاجة كنقول نهيد c'est pas grave، هذيك غير الصنعة كتدخل ليا الراس، c'est-à-dire تعلمي منها وزيدي لقدام. غنعطيكم l'exemple ديال الكارا، ولدو اربعة د الوليدات ما شاء الله، اربعة د الوليدات بوحدهم بربعه بيهم، d'accord، خرجوا قصار، معاقين قصار. كان يمكن للسيدة الولد الاولاني تقول ناري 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 ناري، انا صقعه ما عندي زهر، من دون عباد الله، ربي حقر عليا، ولدت وليد قصاور. لا، كملت الاول والثاني والثالث بربعه بهم، sauf que ما عمرها. عمرها شافت داك الولادة هكاك كفشل. الوليدات كبراتهم بالعناية وبالحنان وبالثقه في النفس، وقالت لهم شوفوا، ربي داكشي اللي نقص لكم في الطول ولا بدات راه زادوا لكم في شي حاجة وحده اخرى مازال ما شفتوهاش. راه ولا بدات الا بقيتو كتقلبوا غتلقاو بما ربي ما كيخلي حتى واحد مخصوص. هاي داكشي اللي حيدوا لكم زادوا لكم في حاجة واحدة اخرى. effectivement، بربعه بهم ما كاينش شي عائلة في المغرب باسريه. d'ailleurs الا كانوا كيسمعوا ليا، بغيت نقول لهم تبارك الله عليهم وعلى التربية ديالهم وعلى وليداتهم، حيت داروا الطايله وعاونوهم باش داروا الطايله. بربعه بهم دخلوا المغرب ميداليات ذهبيات في les Jeux olympiques paralympiques en fait كلهم. ما نمشيوش بعيد، هشام قروج، d'accord؟ هشام قروج à un moment donné كان كيمشي كيجري، عرفنا les records اللي دار. دار une course واحد الساعه، مشى طاح وعثر فيها، طاح وعثر فيها. كتقدر ملايين البشر كيتفرجوا فيه، ماشي واحد ماشي جوج، ملايين في عالم باسره غير المغاربه. كان يمكن له يدخل ويقول ناري، من اليوم فصاعدا غنشري مينطه وغنتغطى بها وغنبقى مكمش في دارنا، ما عمرني نعاود نخرج للزنقه. دخل قال لها الوالده، قالت له نعم. قال لها شوفي الوالده، المرة الجاية ان شاء الله ملي غادي نمشي غنجيب جوج ميداليات ديال الذهب. قالت له يا وليدي بارك عليك يا وحيده. قال لها لا والو، هذيك الطيحه اللي طحت غادي نستافد منها وغادي نعرف كاع المسائل اللي درت اللي خلاوني نطيح باش ما نعاودش نطيح، والمرة الجاية كنواعدك نجيب جوج. وهذا الشيء اللي وقع effectivement، ما مشات حتى جاب جوج ميداليات ديال الذهب. غنزيدكم، انا عندي واحد السيده، alors comme c'est la première fois، هذه l'émission الاولانيه، غتكونوا معايا ظريفين وغزالين حيت مازال ما كنجيريش le temps مزيان. سي كريم صبح هو كيقول لي لا لا، رجعي الميكرو، وانا ما فهمتوش، اسمح لي بزاف سي كريم. مرحبا بكم معنا sur l'émission Allô ناهيد. alors اليوم الحلقة الاولى ديالنا avec le thème كنخاف من الفشل. هضرنا قبيلة على la définition ديال الفشل والخوف، منين كيجي الخوف والفشل منين كيجي، و surtout هضرنا على بزاف ديال النوعيات ديال الفشل. القدر اللي الواحد كيكون يخاف يفشل في العلاقة الزوجية ديالو، كيخاف يفشل في الخدمة ديالو، كيخاف يفشل حيت ما عندوش الاصدقاء، ولا خايف يفشل في التربية ديال الدراري ديالو. وكنا وقفنا على كنعطيو الامثلة ديال الناس اللي نجحوا من مورا الفشل، حيت بزاف الناس اش كيوقع لهم؟ كياخذوا الفشل كفشل، ما كياخذوهش بحال قلتي مدرسه ديال الدنيا، حيت ما كاينش شي واحد اللي وصل لشي مرتبه عالية الا وكان من موراه الفشل. غنعطيكم ولدي مبلي بال basket، donc كنعرف السميات ديال les joueurs ال basket كاملين، حيت normal ترى ماما شتي شنو دار هذا، شتي شنو دار. كاين واحد سميتو مايكل جوردان. مايكل جوردان من يلاه بدا جا parmi les meilleurs joueurs ديال ال basket، احسن لاعب ما بين اللي vraiment ils ont marqué le monde ديال ال basket. جا قالوا ليه شوف، الله يخليك، انت دابا قصيور، c'est très simple، وما عندكش كيفاش غادي تدخل الفرقة ديال ال collège ديالك، ودابا غير سير شوف لك شي hand ولا شوف لك شي تينيس ولا شوف لك شي natation ولا شي حاجه، حيت بينك وبين ال basket غير الخير والاحسان، ما عندك ما تدير في. c'est très simple. كان يمكن له يدخل للدار ويقول صافي، وانا باغي ندير ال basket ودابا ما عنديش ال basket، صافي في حياتي فشلات، c'est pas la peine، غير نمشي نموت. non non non، شنو دار؟ مشى شرا بارة الحديد ولصقها في الباب. كل صباح كيفيق مع 6 الصباح ياك، وكيبقى يتعلق فيها pendant ربع ساعة حتى ثلث ساعة باش كيتجبد، باش كيقول مع بالو ولا بدات ما غادي نبقى نتجبد، هذاك الدات غنطولو باش ما عطى مولانا. وحسن من داكشي شنو دار؟ خدا واحد النهار واحد ال coach مشى لعندو رغبو، اللي هو مدرب ديال ال basket، ورغبو قالوا الله يرحم بالوالدين، غادي تبقى ولا بدات ما تعاوني باش à un moment donné نتعلم. كان كيتريني معاه كل نهار من 6 الصباح حتى 7 pendant لمدة عام، ومن بعد رجع l'équipe ودخل et après راه كنعرفوا l'exploit تبارك الله عليه اللي دار. كاينه سيده واحدة اخرى وغادي ناخذوا من بعد les appels، سميتها اوبرا وينفري. انا كنموت وكنتسطى على ديك السيدة اوبرا وينفري، حيت كان عندها واحد الحلم ديال كانت باغا تحقق واحد الحلم اللي هي تعاون الناس باش يكونوا vraiment plus heureux، سعداء في حياتهم. نهار اللي مشات اول مرة en tant que journaliste. Aujourd'hui, c'est معروفة une personne très influente, c'est-à-dire عندها واحد القدرة خيالية في العالم باسره، كتجاوب مع الناس، les chefs d'État، الملوك، الرؤساء، les écrivains، وكتحاور معاهم باش كتشوفهم كيفاش وصلوا، وكتخلي الناس كاملين يستافدوا à travers le monde. ملي جاو عندها النهار الاولى اللي مشات دارت le premier job ديالها في التلفازه، قالوا لها: شوفي، الله يخليك، غادي نقول لك واحد الحاجه، بحق ما يطيرلكش، بحق هادشي ديال سيدي ربي، ما عندك حتى شي قدره باش ديري انت التلفازه ولا الراديو، بينك وبين التلفازه والراديو غير والو، زعما غير سيري شوفي لك شي مهنة واحدة اخرى. ولكن ما عمرها حطات الحمل، بقات بشوية بشوية بشويه، حتى aujourd'hui راه عندها تقريبا à son actif 30 عام ديال المهنة ديال التلفازه وفي الراديو وفي الانترنت وهذا الشيء كله. Alors غادي ناخذ معنا منى اللي كتعيط لنا من لندن. الو. Oui منى، مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام منى. لاباس عليك؟ Ça va، الحمد لله، ربي يخليك. نهار كبير هذا اللي جيتي la radio. ربي يخليك، merci beaucoup. كنا افتقدناك في البرنامج. ايوا انتم دابا عاود لقيتوني في الراديو. ايوا الحمد لله، الله يخليك، بغيت غير Oui لالا. عندي الاخ ديالي كيحضر les examens وكل شيء، والنهار اللي كيكون عنده كينوض من الصباح بكري، الدوخه وكيبغي يرد وصفر وحالته، ملي كيمشي الامتحان داكشي كاع اللي وجد له والو. وما عرفناش، ما عرف وغير الخلعه، يعني هضرت مع les profs ديالو وداكشي، كيقولوا لي الخلعة راه كيكون normal l'année كلها، غير الوقيته اللي كيجي l'examen صافي السيد كيولي واحد اخر. وما عرفتش واش يمشي ل un psychologue، ما عرفت شنو زعما تنصحني. Alors ملي الواحد كيكون à un moment donné كيوجد واحد الامتحانات، عندنا كلنا واحد le dialogue interne، شتي ملي الواحد كيكون كيوجد هكا، que ce soit امتحان ولا projet ولا شي حاجه، عندنا une voix interne، c'est-à-dire الصوت اللي كتكون كتذكر معاه براسك، يا اما كيكون حبيبك يا اما كيكون عدوك. يا اما هذاك الصوت اللي كيكون معاك تقول بشوية بشوية مع بالك: ايوا لا، الحمد لله، كلشي غادي يدوز مزيان وغادي نطفر في الامتحان، ولا السؤالات اللي غادي يعطيوني من الزهر هما اللي غادي نكونوا وجدت، et cetera. Ce qui fait que الواحد فاش كيدخل بواحد الحاجة سميتها الثقة في النفس، او لا داك الصوت اللي عنده interne اللي كيكون كيهضر معاه، كيبدا محدو هو كيراجع و la date كتكون بعيده، هو كيكون تايق في راسو، محد la date كتبدا تقرب هو كيبدا ناري، ولا حطوا لي الامتحانات اللي ما راجعتش، ولا حطوا لي داك السؤال اللي finalement ما فهمتوش مزيان، ولا ما قدنيش الوقت، ولا ستيلو خسر، ولا donc كيولي داك التجاوب اللي كيكون معاه كيخليه à un moment donné كيحس بواحد الفشل اللي هو كيسبقو. و mieux que ça كيولي à un moment donné حاط راسو في واحد la situation اللي كيتخيل راسو وصل ودار واحد الفيلم ديال راس واصل وراه ما تفرش وما فهمش ورجع الورقة بيضاء، et cetera et cetera. Le cerveau، غندير معاك واحد التمرين صغيور، شد عينك لاله منى. غنطلب منك، الله يكثر بها خيرك، ما تخميش ليا فيل فانيدي تابعو واحد جرانه خضراء. ما تخميش فيها نهائيا، غمضي عينك وما تخميش ليا فيل فانيدي تابعه جرانه خضراء. OK، شنو درتي؟ فيل فانيدي تبع جرانه خضراء. Exactement. كيفاش الفيل يشوف الجرانه؟ Alors هادشي اللي كيوقع، c'est-à-dire واش متفقه معايا ملي غمضتي عينك، واخا قلت لك ما تخميش فيهم خممتي فيهم؟ اه. C'est impossible. Alors اللي غنطلب منك تشوف مع الاخ ديالك، غالبا ملي كتكون الخلعة اش كيوقع؟ ما كتخممش في الحوايج اللي بغيتي، كتخمم غير في الحوايج اللي ما بغيتيش. المشكلة ملي كتخمم في الحوايج اللي ما بغيتيش، اشنو كيوقع؟ Le cerveau ديالك ما كيفهمش la négation، ما كيفهمش ما تخممش، ما ديرش، ما تحاولش، ما تخلعش، كياخذ غير الكلمة اللي ما كاينه ما بيناتهم بجوج. Donc اول حاجة غتشوف مع الاخ ديالك، غالبا غيكون ملي كيقرب الامتحان كيبدا يخمم غير في داك الحوايج اللي ما بغاش، ومن الزهر ما كيجيبهم غير هما، كيجيبهم لاصقه كما كنقولوا حنايا، بحال شي عيار، شتي شي عيار بحال اللي خارج بواحد العيار قدو قد ما مايلو وكيقول هاد الشيء اللي خاصني. وهاد النوبة زعما راه بقينا عليه وقال لنا صافي، وبقى زعما باش ما يخاف ما والو، و finalement سقط بنص نقطه. Alors هاد les deux points اللي غتشوف مع الاخ ديالك، كنتمنى كان هو اللي في التليفون حيت غيتجاوب معايا نيشان. اول حاجة غتشوف معاه. انا راه par coïncidence. Eh ben c'est super. وانت طلعي ليا، راه c'est pour ça. ايوا c'est la première fois كيقبط لي la radio من لندن. ايوا c'est génial. في les programmes اللي كيكونوا حتى حد ما كيجاوبني، راه la première fois نتوما اللي جاوبتوني. ايوا شو ça veut dire que عندك هاد le beau cadeau خاصك ديه الاخ ديالك. Alors جوج الحوايج غنطلب الله، انا je vais essayer دابا le programme chaque jour. خاص ان شاء الله، مرحبا بك. Alors ها هو le cadeau اللي غتعطي الاخ ديالك. اول حاجة غتشوفي معاه اول حاجة la voix اللي كيبقى يهضر بها يرجعها positive. او لا اش غيبدا يدير؟ الا كانت une voix très négative غيصيفطها في le pouce ديالو. شتي le pouce ديالو، الصبع ديالو، غادي يدفعو وغيتخيل هذيك la voix كيصيفطها تماك، c'est-à-dire ما تبقاش في الدماغ ديالو باش يحيد لها le pouvoir ديالها، حيت la voix ملي كتكون في الدماغ كتاخذ لك le pouvoir بزاف. ملي كتبعدها عليك شي شوية بحال اللي كتقلي ليها من le pouvoir. وثاني حاجه، ملي يكون عنده امتحان بغيتو يجلس يرسم مع راساتو ويبدا يخمم في داكشي اللي بغا، ماشي في الحوايج اللي ما بغاوش، حيت 100% ma tête à couper ونسقسيه غيقول لي ناري، مني كنفيق في الصباح حتى الليل وانا كنخمم غير في داكشي اللي غيقدروا يوقعوا اللي هما خايبين. D'accord. Effectivement, ça fait merci, merci beaucoup. Merci beaucoup لامونيا. مرحبا بك. احنا متبعينك. احنا ان شاء الله، ان شاء الله. ونهار كبير هذا اللي ربي يخليك. هذه الفرصة هذه ان شاء الله. يلا نخليكم. Merci beaucoup منى، merci beaucoup، شكرا. غناخذوا معنا سناء من مكناس. Je crois que سناء من مكناس تقطعت المكالمه، معليش غادي نكملوا. Alors كنا كنقولوا واحد الساعة منين تقدر تجي هاد الخوف من الفشل؟ هانتوما دابا حنا دابا كبار et cetera، mais الواحد ما كيعرفش الخوف من الفشل كنجيبوه معنا من الصغر تقريبا. مناش؟ Par exemple عندكم شي والدين اللي بلا ما يشعر الواحد كيبقى à un moment donné اي بحال قلتي كي critiquer ولا كيربي في الواحد الخوف. شحال من مرة دابا انا كنت مسافره، ماشي بعيد هادي، كنت مسافرة ويلاه دخلت من السفر وكنا مسافرين en groupe، وجلست كنشوف دابا الوالدين اللي كيتعاملوا مع وليداتهم، eh ben خيالي. اي عندك طيحي، ايوا بشوية عليك، لبسي الكبوت، عندك الشمس، عندك تغرقي، attention داكشي عالي، عندك تضربي رجليك. C'est-à-dire que الوالدين بلا ما يشعروا نهار وما طار هما ملي كيهضروا مع وليداتهم كيربي فيهم داك الخوف ديال عندك هادي، عندك هادي، عندك هادي، ce qui fait que داكشي بحال شي programme. شتي الا جيتي ت installer شي programme في l'ordinateur كتبان لك هذيك la barre هكا هيك بشوية بشوية كي télécharger حتى كي télécharger كامل. Eh ben là c'est pareil، الدراري ملي كيكونوا عندك كتبقى عليهم بشوية بشوية بشويه، عندك هادي، عندك هادي، كتركب فيه الخوف، ce qui fait que ملي كيولي الدري كبير كيولي خايف من كل شيء، خيالو كيتم غادي كيخاف منه. Alors قبل ما نكملوا معنا محمد من مراكش، غناخذوا محمد من مراكش ونرجعوا على les causes tout à l'heure. الو. Oui سي محمد. مساء الخير اختي، لاباس عليك؟ مساء الخير مولاي، لاباس. كنشكرك على هذا الموضوع هذا. ربي يخليك مولاي. اللي بغيت نقول لك انا الاخت، هذه قضية الفشل وقضية الاحباط وقضية كتجي من سميتو من عدم الشخصيه، لانه بنادم قال لك لابد لكل فرس من كبوة، والفرس الاصيل هو الذي يكبو ثم ينهض من جديد. اييه، حتى انا كنقولها كنقول. وما نيل المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابه. الو. Oui، انا كنسمعك، انا معاك. فلهذا انا كنصح بحال هاد الناس اللي كيكونوا مثلا غاديين كيوقع عليه مشكل، كيوقع عليه كذا، كينغلق على نفسه. لا بالعكس، خصو تكون عنده ثقة في نفسه، لانه عزم فحزم فاقدام ونائل. Très bien. Alors اللي بغيت نسقسيك السي محمد، واش انت فايت لك في حياتك وقع لك des situations هكا ديال الفشل اللي تجاوزتيهم؟ تمام، لانه كنت خدام في واحد la boîte 24 عام. واحد الساعة faillite. وتصوري انت à l'âge de 45 ans جاونا حتى النص ما كان خدمه، الا بغيت تقلب عليها ما غادي يقبلوكش لانه مشى الحال. Alors كاع داكشي كله اللي بغيت نوصي عليه انايا، بزاف اللي وقع عليه بحال هاد المسائل كيتجنب هذوك الناس المحبطين اللي كيحبطوا، تيتلاقاو معاه، مسكين وقع عليك وكذا وبقيتي فينا وهذا وهذا. هذوك الناس كيعطيهم اتساع. ثانيا يرسم قدامه واحد المخطط ويكون عنده ثقة في نفسه ويتصالح مع نفسه، لانه رب ضارة نافعه، لان هادشي انا دزت منه والان كنعيش واحد la situation je suis bien. الحمد لله. اييه، وهذا النصيحة بحال هاد الناس اللي كيوقع لهم بحال المسائل، يديروا اولا ايمانهم بالله، لان الله ما كيتخلى على حتى شي واحد، ولكن يكون عنده الاقبال ويقلب على حوايج اخرى ويشوف اشنو هما المؤهلات اللي عنده وينطلق من جديد، لان الله راه كاين وكبير. ساعة مبروكه. بارك الله فيك سي محمد، merci beaucoup على المشاركة ديالك. وان شاء الله هاد les stratégies اللي عطيتينا غادي نعاود نقولوهم نهار الاربعاء، حيت دابا انت سبقتينا شي شويه. اليوم كنهضروا غير على الناس اللي عندهم مشاكل في النجاح، c'est-à-dire فيه الخوف من الفشل. ونهار الاربعاء ان شاء الله غادي كنا غادي نهضروا على les solutions، الناس كيفاش تجاوزوا الفشل في حياتهم. donc قيدت انا هادشي كله باش ان شاء الله نيابة عنك نهار الاربعاء نذكروا عاوتاني هادشي. merci beaucoup سي محمد. معنا بشرى من مراكش. السلام عليكم. وعليكم السلام بشرى. كي دايرة؟ ça va لاله بشرى، الحمد لله. الله يبارك فيك. الله يحفظك وينجيك. لا يخطيك. لا يخطي عليك خيرات حبيبه، بارك الله فيك، الله يعاونك ويعينك. اللهم امين، اللهم امين. صحتك ويخلي لك وليدك. اللهم امين. شكرا بعدا على البرنامج. مرحبا والف مرحبا. بارك الله فيك. عندي واحد الصديقة الحبيبة غادي نهضر بلسانها. اييه. عندها واحد المشكل، كتخاف تفقد الناس، تخسرهم. في اين مجال؟ واش في العلاقات؟ في العلاقات العائلية والصداقة وكل شيء. كاع اللي هي كتخص بالعلاقة مع الاخر، يا مراة يا راجل يا عائلة يا خدمة يا زوج يا عائلتها يا جيرانها. كتبقى تبرك على نفسها وتضحي وتدير كل ما في وسعها وفي جهدها باش ترضي داك الشخص اللي كتعامل معاه. كاين اللي كي يشوف لها، كاين اللي كيقر لها بداك الشيء اللي المعاملة اللي كتعامل معاه مزيانه، وكاين اللي كيحسبها ضعف فيها. وهي المشكل اللي عندها كتبقى هذا تبرك على نفسها وتضحي وهذا، وفي اخر المطاف كتضرب كل شيء في ال zéro، فعلا تتخسر العلاقة مع ديك الشخص اللي كتعامل معاه، بحال اللي كتنفجر. هذا هو المشكل اللي عندها، وما قدراتش زعما تعالج نفسها من هذه الحالة. OK، alors الا الشريفة ساكنة، شو سميت الصديقة ديالك؟ سميه. سميه، قولي لي الا بغيتي تمشي تشوفي لاله سميه وكانت ساكنة في ال premier، تمشي تقلبي عليها في ال troisième؟ لا. ها ولا كانت ساكنة في ال troisième تقلبي عليها في premier étage؟ لا، غادي نمشي لها. فين كاينه هي؟ الصلاة النبي، فما درتي راسك كتلقاك معايا ولا لا؟ معاك. voilà. alors الا هاد السيدة ما عاطياش لشي حوايج لراسها وعاطيهم لعباد الله، كيفاش بغيتي عباد الله يعطيو لها داك الحوايج اللي ما عطاهمش لراسها؟ الحقيقة ما عطاتش القيمة لراسها، ما غادي يعطيوها لها. صلاة النبي، الى un moment donné الواحد ما عاطيش الحوايج لراسو، يا اما كيعاني براسو، يا اما كيعز راسو، يا اما عاطي الشان لراسو، يا اما داير شوية الله شوية لعبدو. parce que مزيان الواحد يعطي، انا ما كنقولش الواحد ما يعطيش، مزيان تعطي، ولكن الا ما درتيش شوية الله شوية لعبدك، اش كيوقع؟ كتولي واحد الساعة كتجي كتعوم على الاخر بقوة la générosité ديالك حتى كتخنقو، وحتى بحال اللي ما عندكش، ما كتخويش شي فين يجي شي. كتبقى تعطي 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 حتى واحد الساعة ما كيبقى عندك ما يتعطى. اش كيوقع؟ à un moment donné بحال اللي كتولي burn-out، بحال اللي la personne صافي ما بقى عندها ما يتعطى. donc كتولي non seulement كتولي كتقلب على رد الفعل، c'est-à-dire ايوا شنو انا نعطي ما تعطينيش، ما يمكنش. Donc كيولي القلق، voilà، كيولي القلق، كيولي هذا، كيولي واحد كينفجر، وفي الاخر كيولي à un moment donné غالبا التعليق اللي كتعطيه هي على هادشي. شنو كتعطي التعليق؟ واش اللي كتقول واش انا كنطيح غير في الناس مفلسين، او لا كطيح في هذاك التعليق ديال انا المسكينه، انا المظلمه، انا اللي ضحكوا عليا، انا اللي حقروا عليا؟ شنو اين تعليق كتعطي سميه لهذا الشيء ملي كيوقع لها بالتكرار هكايا؟ كتجيها حقره، كتقول كتعرف، كتقول بان ما عندهاش قيمة مع دوك الناس واخا دير اللي دارت. c'est ça. donc كاينين، غادي تفسر السمية بما كاينين trois positions في الحياه، ياك؟ كاين la position ديال ال victime، انا المسكينه، انا المظلمه، انا اللي حقروا عليا. كاين la position ديال le bourreau، d'accord؟ le bourreau، الا كنتي انت victime خاص اللي يعذبك باش كتحسي victime، كاينه ولا لا؟ ما يمكنلكش تكوني victime الا ما كاين شي واحد كيعذبك en face. وكاينه la position الثالثة هي le sauveur، هذاك اللي كيبغي يعتق بحال Zorro. Le Zorro بالسيف والبالعود، d'accord؟ donc حنا دائما في حياتنا كنكونوا بعض المرات يا اما في هاد la position، يا اما هادي. الا كان الشريفة دخلتي شي فيلم. فسري لسميه مزيان هاد المثله، قول لا لا الليلة دخلتي لشي سينما وبقيتي تسناي والفيلم ما داروش، غتبقاي جالسه؟ لا. الا داروا الفيلم وما كاينش حتى شي واحد في la salle، غيخليوه مكمل خدام؟ لا. ما يمكنش. متفقه معايا ولا لا؟ معاك الحبيبه. Donc الا هي خرجت راسها من هذاك le rôle de victime، وانا مسكينه كنعطي وانا مسكينه كندير وانا مسكينه حتى واحد ما كيعترف ليا بالجميل ديالي وهذا وهذا، forcément الا ما بقاتش victime ما غاديش يبقى اللي غادي ما تبقاش كاع تلاقى مع الناس اللي كيعذبوها. عندك الحق. اول حاجة خاصها دير، c'est très simple، ما يمكنلكش تعطي لشي حوايج لشي الناس اللي دايرين بك الا ما عطيتيهمش لراسك. الا بغيتي الناس بحال قلتي يعترفوا لك بداك الشيء، عطية لراسك بعدا، هي الاولانيه. اول حاجة السيدة خاصها تشوف راسها dans quelle mesure هي براسها عزيزه على راسها. Donc واش انت الا شي واحد شافك كتبهدلي براسك غيجي هو يهز بك يحطك طيفور فوق راسو؟ ما كايناش. هي دابا شنو تتقول لاله ناهد؟ ولا لا؟ اش غادي نقول لك، طيبوبه، حسن الخلق، كتعامل معاهم بحسن الخلق باش يبادلوها. هما لا، عندهم راس صوتهم اللي كيبغي يتسمع ورايهم اللي كاين، واي حاجة درتها مزيانه هي ما كتعرفش، ما كتفهمش. Y a pas de alors شوف، كاينه واحد المثله في la Chine، الصين، كنموت وكنفنى عليها. كيقولوا لك تماك، شوف لالا، الا بقيتي كديري الحوايج اللي كديري كل نهار وكتمنى التغيير، عرفتي اش كيتسمى؟ كيتسمى الحماق بعينيه. نعطي لهاد السيدة سميه سطل ديال الحجر تخرج تشير على عباد الله في الزنقه. واخا، c'est-à-dire ما فيها عيب، درت واحد استراتيجية سميتها الطيبوبه وسميتها وسميتها وسميتها، ما خرجتنيش، OK غنقاد غنقص من الطيبوبه ونزيد حاجة واحدة اخرى سميتها الثقة في النفس، ونقص شوية من الطيبوبه ونزيد نخضر بها شي حاجة واحده. C'est-à-dire كل واحد كيدير واحد الحاجة في حياته، ça s'appelle une stratégie، واحد المعامله. خرجاتك مبارك مسعود، هادشي اللي بغينا. ما خرجاتكش، نجي à un moment donné نبدل la stratégie، تلقى la stratégie بشوية بشوية اللي غتوالمني. و mieux que ça، غتخليك معانا ان شاء الله نهار الخميس، غادي نعطي un autre outil باش يستافدوا الناس كاملين. قول للسيدة سميه تكون تصنت معنا نهار الخميس. الله يعطيك السر، رجعيني لل standard الى Avec grand plaisir. شكرا، الله يطول عمرك. اللهم امين، بارك الله فيك لاله بشرى، ميرسي. الله يعاونك ويعينك. اللهم امين. ان شاء الله الاستمرارية لهذا البرنامج. ان شاء الله، ان شاء الله. ميرسي لاله بشرى، c'est gentil. ممكن، شكرا حبيبه. سلامه. ناخذ معنا نعيمه من ارفود. الو نعيمه، oui. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ناهد. ربي يخليك، مرحبا. بارك الله فيك، كنشكرك بزاف على هاد النصائح. ربي يخليك لاله، ربي يخليك. عافاك، انا عندي واحد المشكل على هاد ديال الفشل والاحباط. عندي واحد المشكل في الرخصة ديال السياقه. كنت مشيت باش ندير، يعني باش ندير نقرا، باش ندير الرخصة ديال السياقه. المهم دوزت المسائل ديالي مزيان، كلشي كنقول مزيان، حفظت مزيان، دوزت الامتحان مزيان. غير كتجي اللجنة كتوقف عليا، حتى حاجة ما كنديرها، كنترعد صافي وكنخسر، كنسقط. دابا بغيت نعاود la deuxième fois، ما كنقدش، كنخاف. مناش كتخاف؟ ما عرفتش. ما عرفتش مناش كنخاف. كنخاف مثلا ديال السياقه، الا كنت راكبه واخا شي واحد صايق، كنقول صافي هذاك غيخرج في ذاك الانسان، هذاك غيخرج في هذاك. المهم فيا الخوف، ما عرفتش مناش. OK، alors واش ملي كنتي كتراجعي بحال دابا le code de la conduite، كتراجعي مع شي واحد، كنتي كيمكن لك تعرضي عليه sans problème، c'est-à-dire؟ ما كاين حتى مشكل، بالعكس انا كنقول درت شي حوايج اهم من هاد الرخصة في حياتي، في اهم من رخصه السياقه، وزعما ما عرفتش علاش في هاد الفترة هكا وما عرفتش. D'accord، donc الا فهمت مزيان، c'est-à-dire que ملي كتسوقي ما كاين حداك لا لجنة لا والو، كتسوقي من داك الشيء. ملي كتكوني كتراجعي وكتعرضي على شي واحد، نقولوا عائله، صديق، صديقه، من داك الشيء. لا، انا عندي في المشكل في العراضه، عندي المشكل في السياقه ملي كتوقف عليا اللجنه. C'est ça. Donc alors اللي غنطلب منك واحد السؤال، شنو هي علاقتك مع السلطه؟ السلطه؟ L'autorité. شتي l'autorité شنو؟ ملي كتكوني مع l'autorité، شنو كيفيق فيك l'autorité؟ L'autorité كتقدر تكون شكون؟ استاذ في المدرسه، بوليسي وقفك في الزنقه. Alors oui، alors ملي كنتي صغيره، السلطة شنو هي؟ شكون اللي كيمثل السلطة عندك؟ الوالدين، استاذ، عائلة كبيره، بوليسي، d'accord، اللجنه. C'est-à-dire بغيت نعرف. فهمت. انا حنا كنا كنخافوا بزاف من الوالد ديالنا. ها نعم. كان فينا هذا الرعب، يعني تربينا واحد الشكل الخوف، هكا الحشمه، تنخافوا. Donc عندك علاقه، حيت شتي اللي بغيت نفسر للناس، و merci beaucoup على هاد la question ديالك، حيت غالبا اللي كيوقع لك الشريفة دابا ناعمة في حياتك ناتج على داك الشيء اللي وقع لك في الصغر 9 fois sur 10، vraiment 9 fois sur 10. داكشي علاش ملي سقسيتيني قلت لك اول حاجة ملي كتسوقي مزيان بوحدك وما كتسوقيش مزيان ملي كتكوني مع اللجنه، ça veut dire عندك علاقة مع السلطه، والسلطة كتكون ممثلة كما قلت لك يا اما الوالد يا اما الوالدة يا اما الاستاذ يا اما بوليسي يا اما شي حاجة اللي هي كبر منك واللي عندها واحد السلطة كتقدر تسيطر عليك حيت عندها l'autorité، d'accord؟ وعاد جيتي قلتي لي دابا حطيتي عليها le doigt، قلتي لي انا effectivement كان عندنا واحد الرعب واحد، donc اللي غادي خصك تدير غالبا c'est تخدم على العلاقة اللي كانت عندك مع الوالد. علاش؟ حيت انا نفسر الحاجه، ملي كتوقع ملي كتكون صغيرة كيمكن لها تكون effectivement في محلها في ذاك الوقت، c'est-à-dire البو حكم بواحد السلطة ولكن راه جات معاه في ذاك الساعات، ولكن ça veut pas dire que حياتك كلها غتخليك تخافي من السلطه. غير حنا بحال دابا اش كنديروا؟ بحال اللي كان à un moment donné كنفيجيو هذيك l'événement، c'est-à-dire que كنقبطوه بحال une vérité، كنا نقولوا صافي الا وقعت لي هكا ça veut dire que حياتي كلها مشات عليها، فيما يكون عندي شي واحد اللي كيمثل السلطة غنوليك الركابي ما بقاوش عندي علاش نوقف. وكنولي شنو كتولي؟ راه ماشي انت دابا اللي كتعاملي مع ديك السلطه، راه البنيته الصغيرة اللي كنتي ملي كنتي قدام الوالد اللي كتخرج في داك الساعات. فهمتي شنو نقول لك؟ راه ماشي نعيمه l'adulte اللي كتهضر معايا دابا في التليفون ما شاء الله عليك تايقه في راسك وداكشي، لا، كتخرج البنيته الصغيرة اللي يمكن كانت عندها 5 سنين ولا 6 سنين وباها كيغوت عليها وكيطنطن حيت دارت شي une bêtise. داكشي اللي كنقول دابا، انا كنقول واش انا وصلت شي حوايج اللي زعما ما كانش يوصلهم شي واحد اخر وما دارهمش شي وحدين، وانا دابا علاش كنوصل لديك سميتو، كما قلتي ربما كتخرج فيا ديك او لا كترجع بيا ديك الحاله، ما عرفتش. Oui, c'est vraiment le rapport à السلطة. Le rapport à السلطة. Alors, comme حنا قلنا l'émission فسرناها، حنا الاثنين وثلاث يلاه كنبركوا على البطونه باش كنلقاو السبب منين جاي. الاربع والخميس كنعطيو الحلول. Donc انا غادي نقيد بما غادي نديرو. عرفتي هذا مشكل مبرصني، لان دابا كيقولوا لي زعما باغي الناس يدفعوني دفع باش نمشيو، انا متخوفه باش نعاود نفس الفشل اللي درتو. Alors اول حاجة اللي غادي نقول لك بعدا، الله يعطيك الستر، الفشل عرفتي شنو هو؟ الفشل ماشي هو حيت طحتي مره، الفشل هو ملي المرة الثانية عاودت المرة الثانية ونفس المشكل وقع لي. OK، alors الفشل هو ماشي ملي الواحد كيطيح مره، الفشل هو ملي كيطيح ما كيسمحش لراسو ينوض، d'accord؟ اول حاجة اللي غادي نطلب منك بعدا، غادي غديري le scénario اللي هو كاع le pire، قولي يلاه اش غادي يوقع كاع الا مشيت دوزت هاد ال permis 20,000 مليون مره، وفين ما نمشي يقولوا لي الله يعاوننا، غيحيدوا لي راسي، غيقطعوا لي راسي، غيديروا لي شي حاجه، ما كاين. Voilà، donc اول حاجة déjà ملي كتخيلي le scénario، افلس السيناريو، بحال كتحيدي واحد الخمزه على قلبك. عرفتي بحال اش كتجي؟ بحال داك الباب كيزدح، الباب زدح زدح. انا فعلا غنمشيو ما غنشدوش. C'est-à-dire ملي كتخمي في le scénario، le pire scénario، à un moment donné اش كيوقع؟ بحال اللي كتقولي le pire c'est rien finalement، ما غيعطونيش كاع permis، غادي نمشي نلقى اللي غادي يسوق بيا، غنهز طاكسي ولا غادي. Donc بحال اللي كتحيدي واحد la pression كبيره. Et puis دابا اللي غتمرين اللي غنقدر نعطيك à un moment donné، وغادي نرجع l'antenne حيت السي كريم شتو تسلت عليه، غتبدا غير بدا دير لي les petites choses، les petits pas. شتي الا قلت لك كولي فيلم ما تقدريش تاكليه، الا قلت لك كوليه دغمه بدغمه غتقدري تاكليه ليا كامل. غتبداي غتشوفي دابا le travail اللي عندك ما ديري انت c'est par rapport السلطه، غتبداي تشوفي لي الناس ديال السلطة اللي كيمثلوا السلطة وتبداي ديري des petits pas، شنو يمكن لي ندير اللي نحيد داك الخلعة بشوية بشويه، جهد اللي تهرس هذيك السلطه. Et jeudi ان شاء الله انا قيدتها، غنعطي des solutions encore plus على le rapport مع السلطه، comment on peut à un moment donné régler ça. واخا؟ بارك الله فيك، شكرا. Avec grand plaisir. جزاك الله بخير والله يطول لنا عمرك. بارك الله فيك نعيمه، شكرا على الاتصال، بسلامه عليك. Alors مرحبا بكم الناس اللي عاد قبطوا la chaîne Med Radio، معكم ناهد رشاد ال coach في l'émission الو ناهيد، و le thème ديالنا اليوم هي كنخاف من الفشل. كان معنا محمد من رشيديه، مش مازال؟ الو محمد، مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي، لاباس؟ لاباس على اختك استاذ، كلشي بخير؟ اللهم لك الحمد مولاي. الله يبارك فيك. Alors شنو هو السؤال ديالك؟ اش غادي نقول لك استاذ، انتم كتهضروا على الموضوع ديال كنخاف من الفشل. ما عرفت، انا كيجيني راسي واقيلا بحال عايش الفشل، ماشي عاد نخاف منه. Alors عاود لي، شنو من امتى؟ من دايما؟ من شحال هادي؟ في الاول، المهم نبدا لك من الاول، ملي كنت كنقرا. اش غادي نقول لك، المهم كلشي ساهل، القرايه، les bonnes notes، 15، 16، 17 كاع هانيه، المهم نجيبهم عادي واخا ما نقراش. المهم راسم لراسي واحد المستقبل في شكال، ما عرفت فين باغي نوصل انا كاع. صافي، واحد بنادم كيكبر وكيبقى يشوف شي حوايج عاوتاني في الواقع كيصدموه، كيلقى عاوتاني داكشي دوك الاحلام الوردية كما كيقولوا اللي كان راسم لحياته، كيلقى ما منهم والو، داكشي كامل ماشي يكون غير فادي وصافي. صافي بالتالي كتقلب كلشي كيتقلب. OK، à quel moment قررتي بما تقلب كلشي؟ عام هذا وقيل عام. شنو وقع هادي عام باش خلاك تقررتي تقلب كلشي؟ وداك الشيء اللي كترسمو لحياتي كترسمو بناء على القرايه، كنقرا، كنت داير branche sciences maths، خديت الباك ديالي قبل ما ناخذ الباك ديالي مناش كان المشكل. المهم مشيت انا كنتعلم les écoles، باغي ما عرفت شنو هذا، المهم من تالي كنلقى داكشي كامل ماشي ديالي. شنو اللي ما فهمتش مزيان، شنو اللي ماشي ديالك؟ c'est-à-dire الشعبة اللي اختاريتي ماشي ديالك ولا؟ فسر لي مزيان هاد القضيه. ودابا à part الشعبه، هذيك الشعبة راه غير طريق، الشعبة sciences maths باش يدير بنادم بواحد النقطة مزيانه يمشي لواحد l'école مزيانه d'ingénieur ولا médecine، شي حاجة بحال هكا، وهذا وغاي المهم يكون المستقبل ويكون بخير. كتشوف انك لقيت انا واحد الوضعية فاش عيش انني غناخذ الباك، داكشي كامل اللي راسمو من ورا الباك ما كاين منه والو. شحال عندك من عام دابا؟ دابا 21. OK، شحال هادي باش خديتي الباك؟ خديته في 2011، عامين هادي. جميل، شنو درتي هادي عامين الاخرانية؟ كل امر، المهم خدام. OK، donc ماشي ما كاين والو puisque خديتي الباك ديالك وخدام. فهمتيني شنو بغيتي نقول لك دابا؟ لا، alors فسر ليا، مازال ما فهمتش مزيان. انا خدام، ولكن شنو خدام؟ هذيك الخدمة واش باغيها ولا لا؟ واش ديك هي الخدمة اللي كنت باغي نوصل ليها؟ واش هاد الخدمة هادي توفر لي داكشي اللي باغي انا؟ واش مقنعاني؟ شحال من حاجة عاوتاني اللي كتطرح تما. Donc الا فهمت مزيان، c'est-à-dire que قريتي ودرتي واحد الخدمه، غير وكان مازال ما عارفش في بالك واش داك الخدمة اللي درتي غتوصلك لذاك الاهداف ديالك وداك الحلم اللي كان عندك، وليتي كتشك، تقول داك الحلم اللي كان عندي راه غير هو ديال غيبقى غير في ورقة وستيلو، ما غاديش يتحقق نيت. واصلا دابا هاد الخدمة اللي خدام ما خدامش بالقرايه ديالي، راه خدام غير بدراعي، يعني ديك القراية وداك الشيء اللي كنت كرسام وباغي les écoles وباغي كذا ما كان والو، كلشي مشى، غير ما عرفت كيفاش كان داك الشيء وصافي. OK، alors اللي بغيت نقول لك، اليوم احنا كنهضروا في الراديو انا وياك بواسطه، c'est-à-dire كان ما كانش الضوء اليوم انا وياك ما نقدرش نتجاوب انا وياك، كان ما كانش التليفون ما يمكنليش نتجاوب انا وياك. كاين هادشي مولاي ولا ما كاينش؟ وهادشي اللي كيبان لي حتى ياك، حيت كان ما كانش الضوء ما كانش التليفون، هادشي كله ما يكونش منه نهائيا. Alors غنعطيك واحد غير شي ارقام اللي هما باينين واضحين. الضوء حنايا راجع لتوماس اديسون، واخا توماس اديسون هو اللي اخترع الضوء. الا قلت لك عطيني واحد القدر ديال المحاولات، شحال في نظرك حاول من مرة قبل ما يخترع الضوء؟ غير قول لي واحد المثله، عطيني. بحال 99 مره. شحال؟ 99 مره. ايوا غير نقصتي شي نويمرات وخلاص السي محمد. 900، 900، voilà، 999 مرة ديال اللي ما نجحش فيها. ويجي عند واحد النهار واحد le journaliste قال له: جي الشريف، واش ما عييتيش من هاد التبهديله؟ ما عييتيش من هاد المصيبه؟ 999 مرة وانت كتفرع لنا المخ ديالنا بهاد الضو، غيجي هو بيجي هو بيطفى، ما كاين لا ضو لا والو. شا هو قال له: لا، دابا لقيت غير 999 طريقه اللي هي فاشله، ça veut dire نهار على نهار كنقرب. الهدف ديالي. حاجة وحده محمد غنقول لك، راه الا ما عندكش هدف في حياتك، انا كنقولها ونعاودها ويا ربي كنتمنى المغرب كامل يستافد، راه الواحد اللي ما عندوش هدف في حياته يتعزى في حياته بحال اللي ميت وهو حي. هذه من جهة. ولا عندك الهدف ديالك خاص تكون بحال بيتبول. كتعرف البيتبول؟ عمرك شتي les pitbulls؟ عندي واحد. وبغيتك تشوفوا ليا مزيان، البيتبول ملي كيعض شي حاجة كيطلقها؟ لا والو. وتقول والله خا تهزو بوجي، كاينه ولا لا؟ كاينه. Eh ben c'est la même chose. نهار غادي تولي بحال بيتبول ديالك وتولي ملي تقبط في شي هدف ما تطلقش به، تقبطو بسنانك وبشعرك وبرجليك وبودنيك وبيديك، كنوعدك غتوصل ليه. Mais الا كنتي الهدف ديالك الريح اللي جاي يديك وتقول وصافي هاد المصيبة، هذا العجيز جا، يلا بلاش منه هذا الهدف، يلا نشوفوا هذا واحد اخر، عاوتاني درتي هدف واحد اخر وغير تجيك عاوتاني شي رويحه داتك شي بلاصة واحدة اخرى، حتى هذا بلاش، راه ما عمرك دير الطايله في حياتك. احسن حاجة تقدر تعلم منها غتبقى تشوف لي انا غير داك البيتبول ديالك وشوف العزيمة اللي كيدير ملي كيبغي الحاجة. الا شاف مش محال شي يقبطو، واخا تقبطو ما عرفت باش، الا هرب لك تبع مش ما يتبعوش حتى يقسموا على اربعة. الا قبط في شي حاجة، انا هذوك les chiens كنحترم فيهم هاد الحاجة سميتها العزيمة، سميتها الارادة. ملي كيديروا واحد الحاجة في الدماغ ديالهم ما كيطلقوش واخا ما عرفتش يكون. شوف راه كاع الناس اللي شتي هاد الحوايج كلهم اللي دايرين حداك محمد. نعم. الكرسي، الطبلة، الطيارة، ال bateau، الراديو، كلهم كاين حاجة موراهم. كاين واحد الشخص واحد النهار حلم بشي حاجة، واخا الناس جاو خبروا عليه وجاو الناس قالوا ليه بدي نعلت الشيطان راه ما كايناش شي حاجة، الطيارة غتمشي. تخيل معايا دابا السيد النهار الاولاني اللي قال غنخترع واحد الاله اللي غتمشي نقدروا نسافروا بها في الهواء، غيكون يمكن ندخلوه سبيطار الحماق. Et pourtant ما عمرو استسلم. Donc راه ما جات لا بقرايه محمد، ما جات لا بفلوس، لا جات لا في اين عائلة خلقك سيدي ربي، جات بحاجة وحده. عندك حلم، نفيق على ود هذاك الحلم ديالي وما نطلقوش واخا ما عرفتش يكون. غنطلب منك حاجة وحده، غتمشي ليا لشي بلاصة وغتشري ليا فيلم وغادي تتفرج فيه، وبغيتك تقبط ورقة وستيلو وتجبد ليا كاع داك الشيء اشنو استفدتي من هذاك الفيلم. سميتو Gatsby le Magnifique. Gatsby le Magnifique هي قصة حقيقية. بغيتك تشوف واحد كيفاش بهدف وحلم البلاصة اللي وصل ليها. وإلا هو وصل في 1920 محمد، ما يمكنلكش انت ما توصلش في 2013. واسمحي لي دابا، انا عارف راسي قادر نوصل وعندي داكشي اللي خاصني باش نوصل، ولكن ملي كتكون شاد الطريق لواحد الحاجة وكتجيك واحد الحاجة قوى منك وتهزك بحال هزك من راسك وقلباتك وحطاتك في الطريق الاخر، عطيتي بالظهر لداكشي اللي باغي وقالت لك يلاه سير هكا، فوقاش توصل لهذاك الحلم هذا؟ Alors شوف اللي بغيت نقول لك، خاص ماشي الريح اللي جاي يديك، ملي تكون عندك شي حاجة اللي حبطاتك واخا تهبط نعاود نهز بحال داك الموجه، كيجيو سبعة المواج، ولكن مورا سبعة المواج ما كيبقاوش المواج، غير بحال الدنيا كتجي كتمتحنك باش كتقول لك انا بغيت نشوفك واش نيت مركز على هادشي، واش نيت هادشي باغي. الا هي كتجيك موجه وتهز راسك كتقول والو بغيت نزيد لقدام ما غنخرجش، راه ما خارجش من البحر، راه واخا تهلكيني بالمواج. هذه هي الدنيا كتعامل معاك باش كتعرفك واش مصمم ولا لا. سي محمد غادي نخليك حيت معنا مازال بزاف ديال المكالمات باش نعطي كل واحد حقه. واعدني بما غادي تشوف Gatsby le Magnifique، كان واعدك بما غادي تستافد منه حيت فيلم عجيب وفيه vraiment سنة ديال الدنيا. معنا سناء من مكناس، مرحبا بك. الله يبارك فيك اختي، السلام عليكم. وعليكم السلام. انا فرحانة بزاف حيت كنشارك معكم في هذا البرنامج وليا الشرف انني نهضر مع ال coach شرف. Déjà كنعرفك كنتي في واحد البرنامج اخر وكتقنعينا بهضرتك. ربي يخليك، بارك الله فيك. وبلا ما نطول عليك اختي، بغيت نقول لك انا مهم كنحس براسي راني الحمد لله ça va، كحطيت حشرق قدامي وغاديه لها مزيان الحمد لله، ولكن كيجيو كما كان هاد السيد اللي قبل مني كيجي شي وحدين كيخسروا لك كاع الطريق. يقول لك لا لا وهاد المهم مطبات ومتاهات ومتاعب في الطريق، كنطيح ونولي نوض، نطيح ونولي نوض، ولكن يعني كنظن الاحباط والفشل راه كيجي من الناس الخارجيين الدايرين بك. يعني normalement انا كنظن العائلة خصها تعاون الشخص ديالها، الانسان اللي معاها تعاونوا انه يطلع ماشي تهبطو. يعني شنو الراي ديالك في هذا الموضوع؟ Alors هادي عندك فيها الحق. بغيت نقول واحد الحاجة، غنعطيكم واحد الارقام، انا عزيز عليا الارقام بزاف حيت كي بحال قلتي الواحد كيوعى اكثر. C'est très simple، حنا المعدل ديال 5 الناس اللي كترافق. المعدل ديال الخمسة د الكتب اللي كتقرا، المعدل ديال الخمسة د البرنامج اللي كتصنت ليهم ولا اللي كتسمع ليهم في التلفازه، d'accord، اللي كتفرج فيهم في التلفازه، المعدل ديال خمسة ديال les habitudes، العادات اللي عندك. الى حياتك في هاد الساعة لاله سناء ولا شي واحد اخر اللي كيتصنت لنا دابا ما عجباكش، c'est très simple، هز ليا داك المعدل. الا مرافق ليا غير مع الناس اللي هما كيكريتيكيو من الصباح حتى الليل، يكريتيكيو في الطقس، في الناس، في الدوله، في ما عرفتش داكشي، OK، نبدل le genre de personnes اللي كنرافق، نهز المستوى، نرافق غير مع الناس اللي هما optimistes وتايقين في راسهم وباغي يوصل للقمر، ماشي الناس اللي باغيين يوصلوا غير للمحمديه وكيقول لك لا انا غنوصل للقمر. علاش؟ حيت كيكون عندهم واحد الطاقة مجهده، واحد l'énergie مجهده اللي كتهزك معاهم. C'est très simple. الا التلفازه كتفرج ليا غير في الفيلمات اللي غادي يكلخوا، غير في البرنامج اللي غادي يكلخوا، c'est normal. لا، نتفرج، نكون sélectif، نتفرج غير في الحوايج اللي هما غادي يستافدوني، اللي غيخليو نخدم le cerveau ديالي différemment. Pareil في العائله، كنسمي كاينين deux catégories de personnes، كاين les personnes énergétivores et les personnes énergétigènes. حنا كنا طاقات، d'accord، مكونين من الطاقه. يا اما كتلاقاي مع الناس اللي كي يزيدوك في الطاقة ديالك، كتكوني هضرتي معاهم، تفارقتي معاهم، كتحسي براسك وا بحال زادت فيك شي طلعه، ناري والله الا عرفتي حسيت براسي مزيان دابا، والله الا داك الجلسة مع داك السيدة ولا داك السيد غزاله. اولا كتكوني مرافقة مع شي وحدين énergétivores كي ياكلوا لك الطاقة ديالك، l'énergie ديالك ياكلوا، c'est-à-dire ساليتي الجلسة مع داك السيد ولا داك السيدة كتنوضي مساليه، سخفانه، لاويه، عيانه، كتقولي ناري سفني، الله يحضر السلامه، ما بقاش فيا فين نهز الراس، غير اللي ندخل ونعس. Donc عندك الحق، الناس اللي باغيين يوصلوا كيتلاقاو اول حاجة يا اما مع الناس اللي احسن منهم، يا اما مع الناس اللي وصلوا لبلاصه عندهم، c'est-à-dire وصلوا للبلاصه اللي بغيتي توصل ليهم. وملي كتمشي كتولي غير كتقلدهم ولا كتستافد من التجربة ديالهم، كيخليك توصل للبلاصه اللي بغيتي توصل ليها. Voilà. Oui، شكرا. ممكن نوصل يعني لشي حوايج اكثر من داك الناس اللي انا كنتعلم منهم؟ يعني mais bien sûr، mais bien sûr. واللي كيقول اللي ما كيعجبنيش كنحطو بشي شوية وكنبعد، كنشوف راسي ما غنستافد منه حتى حاجه. Mais bien sûr. حبطني وكيطيحني لتحت، انا خصني يطلعني الفوق. Bien sûr، اللي هو مهم. بغيت نسولك على حاجة اخرى الله يخليك. عندي واحد الوليد تبارك الله عنده 8 سنين دابا. ما شاء الله، يعني الله يخليك. الله يبارك فيك حبيبه. Actif ومزيان وزويوان وضحوكي العائلة كما كنقولوا، ولكن ما راسوش في القرايه، ما فهمتش علاش. ما شنو ما دايرش؟ ما كيثبتش راسو في القرايه. هو ذكي، يعني الا بغى يقرا غيقرا، ولكن كيقرا بالكانه وكي يعني داك الشيء بخاطره هو، بعقله هو. يعني شنو غادي ندير معاه؟ واش نضربو؟ لا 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 سناء، وعندك بعقلك. لا oui، انا كناخذ الاستشارة منك دابا. لا، هو كيسمعنا دابا. Bien sûr. Alors شوف، انا نفسر لك الشريفه، حنا عندنا قابلية باش كنستوعبوا الحوايج وباش كنتعلموا، d'accord؟ كل واحد عنده واحد الكود، شتي بحال الكود ديال البنكه ملي كيخشوا فيه الفلوس، تبعاني ياك؟ الكود كيديروا voilà، كيضربوا واحد الكود باش كيحلوا ال coffre وكيخشوا فيه الفلوس، وكيعاودوا يضربوا الكود ويسدوه. حنا كانسان خلق عندنا un code d'apprentissage، ما يمكنلكش à un moment donné تعلمي بكود اللي ماشي هو ديالك. انا نعطيك les trois codes اللي كاينين دابا باش نعاونك تلقاي الكود ديال الوليد ديالك واللي غادي تشاركيه مع الاساتذة ديالو. كاين le code اللي ديال الدريري il est visuel، خاصو يشوف الحوايج. بحال دابا الاستاذ كيقرا عليه الحاجة ما يفهمهاش الا ما كانش عنده الكتاب تحت من يديه، ما غيستوعبوش وغيجيب الله الاستاذ بحال الوليد راه في القمر، في النجوم كيحلم، mais au fait هو لا، il est juste visuel. خاص الحوايج باش يستوعبهم وباش يفهمهم خاصو يشوفهم، d'accord؟ Donc الوليد ديالك خاصك بشوية بشوية غادي تبقاي تلاحظي معاه شنو هو le mode d'apprentissage ديالو، كيفاش كيفهم وكيفاش كيحفظ وكيفاش كيتقن المسائل. يا اما visuel، خاصو يشوف الحوايج، يا اما auditif، خاصو يسمع. بحال دابا عنده قصة ولكن خاصو يقولها بالغوات باش يلاه كيسمع الصوت ديالو، باش ملي le cerveau ديالو كيسمع الصوت ديالو ولا الصوت ديال الاستاذ عاد كيحفظ ولا كيستوعب حسن. اولا le mode ديالو d'apprentissage هو le mode émotionnel، c'est-à-dire خاصك المادة. كتفسريها ليه، كتفيقي الشعور ديالو، فهمتي؟ كتعاودها ليه بحال شي خرافه، بحال شي باش كيعقل عليها مزيان. Donc هادو هما les trois modes d'apprentissage. تبعي معايا سناء. الا ولدك visuel وبغيتيه يحفظ على le mode ديال auditif، ديال التصنات، ما غيطفروش. الا الولد عزيز عليه الاحساسات وما عيشتيهش المادة بواحد الاحساس بحال عاوتاني بشي قصه، ما غيستوعبش. الا الوليد خاصو يشوف الحوايج تحت من عينيه وانت قريتيهم عليه ولا عاودتيهم عليه، ما غيستوعبهمش. Donc اول حاجه، الدراري كلهم ما شاء الله عليهم، ils ont une capacité d'apprentissage خياليه، كيقدروا بحال شي بونجا الا حطيتيها في الماء كيمصوا كل شيء. Eh ben c'est pareil، خاصك غير à un moment donné تلقاي ليه la porte d'accès، منين وكيفاش خاصك ترافقيه باش تعرفي اشنو هي الوسيلة اللي هي سهلة ليه من ناحية باش يتعلم، ومن بعد ملي تلقايها شاركيها مع الاساتذة ديالو. شكرا بزاف حبيبه. مرحبا. شكرا على هذا البرنامج. مرحبا. علينا. بارك الله فيك سناء، بسلامه لاله. Alors معنا لبنى من سطات. لبنى، مساء الخير. مساء الخير لاله ناهد. اش اخبارك؟ الحمد لله، كي دايرة انت؟ اللهم لك الحمد، très très. نهار كبير هذا. ربي يخليك، ربي يخليك، بارك الله فيك. عافاك coach ناهد، عندي مجموعة من التساؤلات. Oui. اولا انا عندي une phobie، انا عاد سميتها une phobie، من القطط. يعني منين كنكون جالسة في شي بلاصة وكدوز، عرفتي راه كنت بلوكا. ما حتى الا كنت sur table ولا شي حاجة ما بقيتش نقد ناكل ولا حتى حاجه. Alors la phobie شنو؟ C'est pas une allergie، متفقه معايا؟ La phobie هي الخلعه. لا لا. الخلعة من المشاش. لا، الخلعه، الخلعه. OK. ونفس المشكل عند اختي مع une sorte d'insecte. وورثتها لبنتها. Oui، كتكون généralement شوية وراثية parce que Voilà. وعندي عاوتاني تساؤل اخر بخصوص الاخ ديالي، عنده il a 16 ans وهو تيشجع واحد الفرقة ديال الكره. Il est intelligent، vraiment intelligent، mais il veut pas travailler، وحنا ما عرفناش شنو نديرو معاه. حتى le comportement تاعو، شنو نقول لك، رمانه مغمضه، ما تنعرفوش، ما تيعاودناش على les secrets ديالنا، على les secrets ديالو plutôt. و تيعجبو يسافر هكا، فهمتي؟ الحاجة اللي طلبها تكون عنده، sinon الا ما عطيتيلوش ديك الحاجة il devient un petit peu agressif. ودابا تنسول زعما شنو هي الطريقة المثلى للتعامل معاه، surtout انه ما كيسمعناش، حنايا on est des filles، هو le seul garçon، le petit. D'accord. Alors ما كيخاف من حتى شي حد وما كيسمع لحتى شي حد. OK، alors اول حاجة اللي بغيت نسقسيك، l'éducation ديالكم، قلتي لي vous êtes des filles et un garçon، est-ce que vous avez eu la même éducation؟ تربيتوا de la même manière؟ Est-ce que الوالد والوالدة ديالكم تعاملوا معاكم نتوما البنات والوليد بحال بحال؟ Oui، mais le garçon، puisqu'il est، قلت لك راه déjà il est intelligent، donc هو عارف راسو بوحدو ما بين البنات وداك الشيء، كنا تبارك الله كلشي تقريبا توظف، ce qui fait هو gâté راسو براسو، فهمتي؟ Il est gâté. ولكن من les parents نفس l'éducation، donc نفس التعامل اللي كيعاملونا. D'accord، كانت عندكم بحال بحال، c'est-à-dire y a pas. حنايا كانوا الوالدين مازالين un petit peu jeunes، donc كانوا قادرين علينا، هو جا في Donc رخاو شوية comme on dit. Voilà. Donc c'est peut-être la même éducation mais c'est pas la même autorité، c'est-à-dire معاكم نتوما كان زيار ومعاه هو كان شوية un peu moins زيار parce que جا في التالي. Exactement. OK. Ça c'est la première des choses. Est-ce que في التربية ديالكم كان عندكم بزاف التربية ديال عندك، c'est-à-dire الخوف؟ Est-ce qu'il y avait beaucoup de تربيه par la peur؟ حيت كاين تربيه par la confiance، بالثقة في النفس، وكاين تربيه par la peur. نعطيك مثلا التربية par الثقة في النفس. انا وليدي كان صغيور، كنكون جالس وحاطين بريريت ديال اتاي، وكيبدا يشوف فيا وغادي يحط صبعو على براد اتاي. كان يمكن لي نقولوا ناري، عرفتي عندك غتحرق، غدير، غتبوق، غتفعل، غيتهرق عليك، غندوك سبيطار، غتمشي شفت فيك، قلت له حبيبه ديالي، هذا سخون، الا قستيه غادي تقصح، ولا تقصحتي غتعرفها ما عمرك تعاود تقيس فيه، ويقيس فيه ويدير. لا لا، عندك الاولى. غير بغيت نزيد واحد الاشاره. حنايا puisque le père ديالنا ما كانش معنا بزاف، donc la maman هي اللي تكلفت بالتربية ديالنا، surtout mes sœurs اللي هما كبارين. OK، d'accord. حيت les phobies généralement كيجيو من un، voilà، من un parent. C'est-à-dire غالبا c'est une réaction اللي كنكونوا هي اللي كتكون زعما on a somatisé quelque chose وخليناها وحولناها ل phobie وقبطت واحد la dimension كبيره. L'origine كتجي بزاف من التربيه، كتقدر تجي من داكشي علاش سقسيتكم واش كانت التربية par la peur. Ce qui fait que tellement كان بحال كنزرعوا واحد la graine سميتها la peur، ce qui fait qu'à un moment donné ملي كيكون un événement très important كنرجعوها في la peur. ولكن l'animal en question ولا l'insecte en question n'est peut-être pas l'origine. L'origine، انا نعطيك مثال، بحال دابا انا جاني واحد النهار واحد السيدة في العياده، كانت فيها la phobie des chats، d'accord؟ La phobie des chats اللي كانت عندها، ملي جينا نقلبوه لقينا واحد النهار الوالدة ديالها توفات، ياك؟ ملي توفات الوالدة ديالها، pendant que الوالدة كيديروا لها الكنازه وداك الشيء، البو دخل ودخل مع pratiquement خطب في الكنازه علين ودخلها pendant que الام غادي تخرج بالكنازه، دخلها كيقول لها: دابا شوفي، دابا الوالدة ديالك غتمشي وداك الشيء، ولكن ها السيدة اللي غادي من اليوم فصاعدا تعيطي ليها ماما وداك الشيء. Tellement كرهت هذيك la situation، tellement كرهت داك الوضعية ديال امها، مازال يلاه مازال ما دفنوهاش والبو déjà بدا كيخطب وداك الشيء، باش ما تبقاش تشوف باها هبطت عينيها. ملي هبطت عينيها اول حاجة شافت هي داك المشه، ce qui fait qu'elle a développé واحد الكراهيه، واحد une injustice، واحد une émotion très forte، mais elle l'a somatisée في المشه. Ce qui fait que ملي كبرت، واحد النهار quand quelqu'un est venu فيق لي هذاك الكراهية ب une situation X، ولات كتخاف من المشاش بواحد la phobie خياليه، ودارت même une allergie، c'est-à-dire كتوصل لها المشه كتولي l'allergie ديالها. Donc l'origine ديال la phobie بعض المرات ما يمكنلاش تكون غير هذاك المش ولا هذاك سراق الزيت ولا هذيك الجرانه. Des fois ملي كتقلب كتجبر peut-être que à un moment donné c'est une situation اللي عشتيها avec les parents اللي رباوك بزاف بالخلعه، بزاف بزاف بزاف، ce qui fait que à un moment donné واحد النهار une situation X، بحال قلتي داك الكاس بقى يعمر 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 بالخلعه حتى عملي كيدفك، OK، je développe une phobie. وكيفاش دابا حنايا هاد la phobie peut-être؟ Alors la phobie، elle se soigne très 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 bien في le cabinet، que ce soit avec les thérapies cognitives comportementales qui sont des thérapies très courtes, elles se soignent très facilement avec une, deux, trois séances. كنقلبوا d'abord على اول مرة اللي وقعت لك فيها la phobie. ملي كنلقاو l'origine ديال la phobie، كان عندنا واحد le processus en PNL، كن reprogrammer le cerveau. بحال يجي كتقول ليه: شوف، الله يخليك، هذاك la phobie نفعاتك في واحد الساعه، هذيك الخلعة واحد النهار نفعاتك، ما بقاتش نافعك دابا، الله يرحم بال الوالدين، طلق لي هادشي ودير حاجة واحدة اخرى. Et pour الاخ ديالك، malheureusement ما بقاليش le temps، غتخليك معايا ومورا la publicité نرجع انا وياك. لبنى malheureusement تقطعت المكالمه. بالحق كان واعدك لبنى نهار الخميس نجاوبوا على la deuxième partie ديال السؤال ديالك، ديال علاش الاخ ديالي واخا متوفر ليه كلشي ما باغيش يدير حتى حاجة في حياته. Donc خليك معنا باش نهار الخميس، حيت هي اللي كنعطيو فيها الحلول كاملين على كاع الاسئلة اللي طرحوا معنا. سهام من مراكش، مساء الخير سهام. الخير لاله ناهيد. اخبارك؟ Ça va، الحمد لله، ربي يخليك. دايرين لاباس عليكم؟ اللهم لك الحمد، كلشي مزيان. الحمد لله. Alors عندك شي سؤال من ناحية كنخاف من الفشل؟ اه اختي، انا عندي كنخاف من الفشل في كل شيء. اول حاجة هي عندي هكا صداقه. شنو هي؟ عندي صداقه. كتخافي من الصداقه؟ Oui. OK. شنو؟ وقعت فيها ما مرة ما جوج ما ثلاثه. المهم وصلنا كنت هكا دايرة علاقة مع شي واحد، ما بحال قلتي ما كتنجحش ديك العلاقه، واخا تكوني غادية من نيتك ويكون حتى هو غادي من نيتو، واحد اللحظة كيتقلب كلشي، يا اما كتجي الغلطة مني او لا منو، صافي. وفي الاخر ما كنعرفش، ملي كنجي نشوف اشنو هو السبب ما كنلقى حتى سبب. الحاجة اللي كتخليني نعزل. OK، هادشي وقع لك من زعما تكراريا، زعما فيما كتلاقاي مع شي واحد، بحال قلتي هذه هي l'histoire اللي كتوقع لك دائما؟ OK، شنو ملي كتوقع لك بحال دابا هكا وكتفرقي مع شي سيد ولا هذا، شنو هما الحوايج اللي كتوصلي لهم كان كخلاصه؟ خلاصه. بالنسبة ليا حتى معنى ما كاينه في. المهم كيجيني داكشي اللي كاع داكشي اللي كنكون متصورة في عقلي من شحال هذا كيمشي في واحد اللحظة وما كتبقى عجباني حتى حاجة، يعني كيجيني داكشي خاوي. ما فيه حتى معنى. Alors est-ce que كاين un dénominateur commun، c'est-à-dire واش كاينه شي حاجة بحال قلتي كترجع دائما في المعاملة ديالك مع الرجال par exemple؟ Non. Non. واش كاين un profil ديال الرجال اللي دائما كتختاريهم؟ Non، انا ما كنختارش، وانما هو براسو اللي كيجي حتى لعندي، ولكن ضروري كنلقى فيه شي défaut. Alors شنو هما ال défauts اللي كيرجعوا souvent؟ واخا نقول لك الاولاني مثلا، الاولاني نقول لك هو من العائلة تقريبا، بقيت معاه شي عام، عام ونص ولا نقولوا كاع عامين. الاخر ملي كنا مزيانين هكا، واحد النهار بقينا كنهضروا هكا توصلنا، المهم بقينا كنهضروا وفي الاخر بان ليا بلي غير كيتفلى، ما عرفتش، ما عطاش اهمية للعائله. Donc شنو؟ Donc قلت الاحترام، شنو الا قلتي شي حاجة اللي خرجتي منها كخلاصه اللي خلاك ما بقيتيش في العلاقه؟ قلت الاحترام؟ لا. واخدني باغي يدوز بيا وقت واحد. يعني في واحد اللقطة غيقول لي صافي. D'accord. والعلاقات الاخرين شنو هما le point commun؟ هو كان عندك هذه القابلية اللي كتقولي حتى هذا باغي يدوز بيا الوقت، حتى هذا باغي غير يضحك عليا، حتى هذا non؟ Oui، هو في نظري انا وقت ما باغا سميتو كنقول لا راه المهم ما كاين والو، راه غير تفليات هذيك. الواحد هو اللي يبغي شي حاجة يجي يقول لك مباشرة انا شنو بغيت، ويوصل معاك، يحاول معاك يوصل معاك للدار ولا. المهم ديك الهضرة ديال هما لا. واخر واحد بقي غادي مزيانين بحال هكا. انا النهار الاول قال لي شنو كاين، قلت ليه لا، وحاولت نبعد عليه، ولكن حاول معايا ما مرة ما جوج ما ثلاثه. صافي ملي قلت واخا بدا كيدخل ليا، حتى دوزنا واحد جوج سيمانات بحال هكاك، وبدا ليا قال لي راه عندي واحد المشكل وهذا. قلت ما هو هذا المشكل؟ قال لي انا راني مزوج باغي نطلق وهذا. يعني خلاصة القول ما كاين والو. D'accord. Donc على ما فهمت من ناحية هاد التجربات اللي كانوا عندك، بحال اللي quelque part كتعلقي، على ما فهمت، قولي لي زعما كنهضر sous le contrôle ديالك، بحال اللي كتعلقي في des relations اللي بحال مستحيل توصل كيوصلوا لشي نتيجه. Oui. ياك؟ Hein، j'ai l'impression que c'est ça، بحال une relation اللي بحال اللي كتجلبي لحياتك شي حاجة اللي هي de toutes les manières ما كتوصلش حتى لاخر المطاف، بحال اللي de l'ordre de l'impossible. Alors اللي بغيت نشير ليه، والديك بالحياه؟ Oui. الله يخليهم لك. مجوجين؟ لا لا، الوالدة كاينه، الوالد الله يرحمه. الله يرحمه. Mais كانوا مجوجين؟ Oui. OK، jusqu'à la fin، حتى الاخر؟ Jusqu'à la fin، oui. OK، très bien. Est-ce que عندك شي حاجة dans اللي بغيت نعرف، شي حاجة اللي في حياتك de l'ordre ديال كتقولي مع راسك par exemple يا اما هاد الحاجة مستحيل نوصل ليها، يا اما quelque part في الداخلاني ديالك وانا يمكن ما كنستاهلش؟ Est-ce que كاين عندك un dialogue، شي حوار بينك وبين راسك في هاد المجال هذا؟ ابدا. Non. Non، ابدا. D'accord. Alors اللي غنطلب منك، voilà، غتخليك معنا ان شاء الله غدا غادي نرجعوا، حيت خاصني نرجع l'antenne ومع انت c'est la dernière personne اللي خديت، ما يمكنليش نخليك هكايا. Donc نطلب منك غدا ان شاء الله مع 7، وكذلك الناس اللي متابعينا، عندنا البرنامج كيدوز الو ناهيد مع الكوتش ناهيد رشاد كل نهار من الاثنين حتى الخميس من 7 الليل حتى 8 ونص الليل مباشرة sur Médi 1 Med Radio. غادي نجاوب معاكم على سؤالات وغنطرحوا le thème ديال هاد السيمانة اللي هو انا كنخاف من الفشل. غدا مازال غادي نجاوب معاكم باش نلقاو la source ديالكم ديال الخوف من الفشل. نهار الاربعاء ان شاء الله غنهضروا على الحلول اللي وصلتوا ليها نتوما بيديكم تجاوزتوا الفشل ديالكم. ونهار الخميس خليكم معنا، حيت هو la cerise sur le gâteau اللي غنعطيكم toute la boîte à outils باش الناس اللي عندهم الفشل يتجاوزوه. وتقدروا تعيطوا لنا كل نهار pendant l'émission في الرقم 05 22 46 72 50 او لا 51 لا 52، او لا في النمرة الاخرى 05 22 23 43 00 09. شكرا على الانتباه، الله يحفظكم، وكنقول لكم à demain، وغنرجع l'antenne للسي كريم.